النائب محمد ريكان الحلبوسي 200، النائب محمود المشهداني 14، الأوراق الباطلة 14. بس انه هذا محضر الورقة صار نجيب لك. قلنا ورقة المحضر حتى نسوي محضر. خلينا نسوي بس محضر ونبدي.